السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما شفنا تسربت تشكيلة تاع المنتخب الوطني الجزائري قبل المباراة ب2 سوايع، وهذا يفكرنا بالمباراة تاع الكاميرون نهار تسربت التشكيلة. التشكيلة ما فيهاش بلايلي وما فيهاش قندوسي اللي في زوج يلعبوا في افريقيا وموالفين يلعبوا في الوقت هذا، في السخانة هذه وفي الرطوبة هذه. كاين ثاني ايت نوري اللي دفاعيا كارثي، normalement كان يلعب حجام. بالنسبة لي انايا دخل عمورة، وانا عمورة normalement يلعب في ال deuxième mi-temps كي يكونوا تعبانين غلبانين، ولا راح يلعب بالتشكيلة تاع 3-5-2 كان يخرج بنزية ويدخل بلايلي يدخل على اليسار ويلعب زوج مهاجمين اللي هما قويري وعمورة. هذا مكان، والتشكيلة أنا عندي عليها تحفظات. أعطونا آراءكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.